السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل جوانتي بأصابع. أتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجبكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. نقدر نشتغل الجوانتي النهاردة لأي مقاس أو أي فئة عمرية. هنشغله لمقاس كبير، هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين، مع إبرة رقم 3.5 مليمتر، والمقص زي ما احنا شايفين. بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة ببتدي أعملها إني بعمل مجموعة سلاسل، بحيث إن احنا نعمل الأسورة اللي بتكون عند المعصم. هسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة، أسحب الخيط وأخرج منها. طرف الخيط بشده بقفل عقدة البداية. في البداية عشان أكون سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وأخرج منها. بسم الله، 1 2 3 4 5 6 7 8. هكتفي أنا بالمقاس دوت للأسورة، لكن انتوا لو حابين تزودوا مفيش مشكلة، تزودوا عدد السلاسل اللي انتوا حابينها. هسيب سلسلة من السلاسل دي وهروح للسلسلة رقم 2. معايا حلقة على الإبرة ودخلت هنا، هسحب الخيط وهخرج. معايا على الإبرة حلقتين، بلف الخيط وأخرج منهم. كده بكون عملت غرزة حشو. كده 1، والسلسلة اللي بعدها 2، واللي بعدها 3 4 5 6 7. كده بكون اشتغلت اول سطر عندي. وطبعا بنفضل نشتغل بالطريقة اللي هقول عليها دلوقتي لغاية ما الف حوالين المعصم بالكامل. سلسلة ارتفاع والف شغلي الناحية التانية. عندي الفراغات السبعة، 1 2 3 4 5 6 7. انا مش بدخل تحت، بص مش بدخل في الفراغ ده اهو اللي بيكون عندي الضلعين كاملين على الابرة الامامي والخلفي، لا انا مش عاوزة كده. طيب هشتغل فين؟ شايفين بقى الضلعين؟ ده الامامي اللي قدام وشي، وده الخلفي. هسيب الامامي، انا مش عايزه اشتغل عليه، واروح للخلفي وابتدي اشتغل غرزه حشو. 1، وهكذا كل السطر بتاعي. بسيب الحلقه الاماميه وبروح للباك لوب اللي هي الحلقه الخلفيه، واشتغل غرزه حشو لغايه ما بوصل لنهايه السطر. كده عندي 1 2 3 4 5 6، ورقم 7 اهي جايه بكيرف مايل ناخد بالنا منها. برجع تاني واكرر هي نفس الطريقة بحيث تديني شكل الزجزاج زي ما احنا شايفين، او الاستك. برتفع سلسلة، الف شغلي الناحية التانية. عند كل سلسلة بتقابلني بسيب الحلقة الامامية بشتغلش فيها، واروح للحلقة الخلفية الباك لوب وادخل واشغل غرزة حشو. ده 1 2 3 4 5 6 7. وبكرر دوت لغاية ما ألف حوالين المعصم. حوالي تقريبا بيكون معايا من 25 ل27، يعني هتكون في الحدود دي عدد السطور اللي هنشتغلها. هكمل بقى السطور دي لغاية ما أوصل لمقاس المعصم عندي، وبعد كده هرجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني واشتغلت كده 27 سطر بسبعة، يعني بكل سطر فيهم كان فيه 7 غرزة حشو. المرحلة اللي جاية بنبتدي نقفل بقى الأسورة دي بالشكل ده. بجيب الطرفين على بعض. انا عندي هنا بردك بالنسبة للغرز عندي حلقة امامية وحلقة خلفية. بردك بدخل ارتفعت سلسلة في الحلقة الخلفية من هنا وهنا. طبعا هيكون بداية الشغل عندي اللي هي الحلقة اللي احنا كنا سايبينها. عندي 1 2 3 4 5 6. دي كده اول واحدة بدخل فيها واسحب الخيط واخرج منها، ومن الحلقة الموجودة عندي على الابرة بروح للغرزة اللي رقم 2، الحلقة الخلفية الباك لوب، والحلقة اللي قصادها من الجهة التانية. هسحب الخيط وهخرج من تحتهم، من تحت الحلقة العبر. 2 كده، 3 4. كده اشتغلنا لو 1 2 3 4 5 6 رقم 7 والأخيرة
بالشكل ده زي ما احنا شايفين. هقلب بقى شغلي كده من الناحية دي، وهخلي وش الشغل هو ده يا بنات. هبتدي اشتغل ارتفاع سلسلة، هشتغل فوق كل سطر بيقابلني غرزة حشو. هروح لأول فراغ عندي اهو، هدخل واشغل غرزة حشو كده، واحد، واللي بعدها اتنين، وخيط البداية بخليه معايا هنا زي ما احنا شايفين في الخلف. عندي واحد، اتنين، هي دي رقم تلاتة. انا بعيدة عن الكاميرا مش شايفة. هي تلاتة، اربعة، خمسة، ستة، وبكمل لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بيكون معايا 27 غرزة حشو على 27 سطر اشتغلناهم زي ما احنا شفنا. رجعت لكم تاني وكده اشتغلنا 27 غرزة على 27 غرزة. نبتدي نضيف الماركر في اول غرزة، بس بعد ما نشتغل اول غرزة يا بنات. بعد كده هبتدي اشتغل من غير ما اقفل. يعني انا ممكن ادخل اقفل بغرزة منزلقة وبعد كده ارتفع سلسلة، لا احنا مش عاوزين نرتفع اي ارتفاعات، وهنشتغل شغلنا كده داير داير كده. دي اول غرزة، وهنضيف الماركر بحيث ان ايه نبقى عارفين اول فراغ اشتغلنا فيه ايه. السطر ده والسطر اللي جاي بيكونوا بنفس العدد 27 غرزة حشو، يعني هفضل رايحة جاية على 27 مرتين. هنشتغل فوق كل غرزة حشو غرزة حشو كمان سطرين. كده اشتغلنا دي اول غرزة، وبعد كده بدخل تاني غرزة، بدخل عادي يا بنات بقى تحت حرف الفي بالكامل، واشغل كل الغرز. هشغل السطر ده والسطر كمان اللي وراه وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين كده اشتغلنا واحد، اتنين، تلات سطور بنفس العدد 27 غرزة حشو. المرحلة اللي جاية هبتدي نعمل تزايد، هنمشي بتزايد بأعداد معينة يا بنات. هبتدي اشتغل، هقسم بقى العدد معايا. العدد معايا هنا 27، هقسمهم على 12، والغرزة اللي بعد ال 12 هشتغل فيها تزايد، والغرزة اللي بعد التزايد هشغل فيها مرة واحدة بس حشو، وارجع اشتغل في الغرزة اللي بعدهم تزايد، وارجع اشتغل 12 غرزة حشو. يعني قسمتهم ال 12 و12، والثلاث غرز اللي في المنتصف هم دول اللي ايه فيهم الشغل بتاع التزايد بتاعي. بشتغل كده دي اول غرزة، كده واحد، اتنين، تلاتة، اربعة، خمسة، ستة، سبعة، تمانية، تسعة، عشرة، 11، 12. الغرزة رقم 13 انكريز، يعني بشغل فوقيها تزايد، بمعنى اني بشغل فوقيها مرتين، واحد كمان مرة في نفس الفراغ، اتنين. تمام يا بنات. الغرزة اللي بعدها غرزة واحدة بس، الغرزة اللي بعدهم انكريز يعني تزايد، يعني بشغل فيها مرتين، واحد كمان مرة في نفس الفراغ، اتنين. ارجع اشتغل على ال 12 الباقيين 12 غرزة حشو زيهم، فوق كل غرزة غرزة زيها. تمام. هكمل بقى لغاية ما اوصل للنهاية وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. كده وصلنا لنهاية السطر، أصبح معايا 29 غرزة حشو. السطر اللي جاي سطر ثبات، بشتغل فوق كل غرزة غرزة واحدة بس بدون تزايد، يعني أنا بيكون معايا نفس العدد 29 غرزة حشو، فوق كل غرزة غرزة واحدة بس. بشتغل السطر دوت وارجع لكم نبتدي نعمل تزايد تاني مع بعض. غرزة واحدة فوق كل غرزة بتقابلني لغاية نهاية السطر. في السطر الجديد هبتدي تاني اكرر نفس الخطوة اللي احنا عملناها في السطر اللي قبل اللي فات. هي ايه؟ ان احنا بنشتغل 12 حشو وبعد كده بعمل تزايد. طيب، وقبل ما اروح اعمل بقى التزايد التاني، انا هنا السطر اللي قبل اللي فات كنت بشتغل حشو واحدة بس بعد التزايد الاول. لا، احنا بقى هنسيب هنشتغل بدل ما احنا بنشتغل واحدة هيكونوا 3، وهنشوف دلوقتي طبعا ايه المكان اللي بنشتغل فيه. اشتغل كده 12 حشو كده، دي اول واحدة فيهم، واحد، اتنين، تلاتة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، تمانية،
9 10 11 12. هنبص نلاقي ال12 يا بنات بعد ما اشتغلت ال12 هلاقي نفسي فوق اول غرزة اشتغلت فيها تزايد من تحت، فاكرينها اهي السطر ده اللي فيه المكان اللي فيه غرزتين، هلاقي نفسي دي اللي فوقيها ودي اللي فوقيها اللي هبتدي اشتغل فيها، يعني نفس الاماكن اللي بشغل فيها التزايد هتكون واحدة كده. هشغل واحد انكريز وكمان مرة في نفس الفراغ 2. طيب انا علشان امشي بقى هنا اشتغل 1 2 3، بصوا هتبصوا تلاقوا ان الغرزة اللي هبتدي اشتغلها اخر واحدة من التزايد اللي عندي تحت، وهو ده المطلوب طبعا، ان نفس المكان اللي فيه التزايد بس هنا هتكون اخر غرزة مش اولهم. اولهم بتكون اللي هي على الجهة اليمين، الاخر من ناحية اليسار يبقى اخر غرزة عندي. يبقى كده اشتغلت تزايد وبعد كده واحد وبعدها واحد يبقى 2 وبعدها واحد يبقوا 3. هبص الاقي نفسي فين يا بنات؟ اهو فوق الغرزة رقم 2 في التزايد اللي تحت، انكريز واحد كمان مرة 2، وارجع اكمل 12 غرزة حشو على 12 غرزة حشو. كده بيكون معايا في النهاية 31 غرزة حشو. السطر اللي جاي بيكون بدون تزايد، يعني بشتغل بنفس العدد 31 غرزة حشو. هكمل ال 12 غرزة وهشتغل السطر كمان اللي جاي ب 31 غرزة حشو بنفس العدد، مش هزود حاجة، وارجع لكم نعمل التزايد في السطر اللي بعده مع بعض. في نهاية السطر كده زي ما احنا شايفين بقى معايا 31 غرزة، وزي ما قلنا مع بعض اشتغلت سطر كمان بدون تزايد. السطر اللي جاي بصوا يا بنات هي نفس الخطوات اللي بنكررها. هبتدي اشتغل بقى السطر اللي جاي لغاية ما اوصل للعدد هقول لكم عليه دلوقتي. هنبتدي بقى نقسم التقسيمة بتاعتنا. السطر احنا اشتغلنا كده لغاية السطر رقم 7. السطر رقم 8 بيكون معايا 12 حشو بشتغلهم في البداية، وبعد كده بعمل تزايد، وبعد كده هيكون عندي 5 حشو في المنتصف، وبعد كده بعمل تزايد و12 حشو. تمام. في النهاية هيكون معايا العدد 33 غرزة حشو. نرجع السطر رقم 9 بيكون 33 حشو ثبات. رقم 10 هيكون عندي 12 حشو تزايد. هنا بقى مش 5، الرقم ده هو اللي بيتغير دايما. هنا هيكون عندي 7 حشو تزايد 12 حشو. في النهاية هيكون معايا 35 حشو. السطر رقم 11 بيكون عندي 35 حشو زي ما هم يا بنات. نرجع تاني السطر رقم 12 حشو تزايد، وبعد كده 9 بدل ال7، كل مرة بيزيد معايا يا بنات غرزتين. 9 حشو في المنتصف، وبعد كده برجع اعمل تزايد تاني انكريز، وبعد كده 9 حشو، بعد كده انكريز تزايد تاني، وارجع بعد التزايد 12 حشو. في النهاية كل مرة بيزيد معانا غرزتين، يعني 37 غرزة حشو. سطر رقم 13 بيكون معايا 37 غرزة حشو، هم ثابتين زي ما هم. السطر رقم 14 بيكون 12 حشو تزايد. اعتقد خلاص انتوا خدتوا بالكم من الفكرة مقصودها ايه. 11 حشو في المنتصف تزايد، نرجع 12 حشو زي ما احنا شايفين. هنا هيكون معايا 37 و2 يبقى 39 غرزة حشو. السطر رقم 15 بيكون 39 غرزة حشو. بكمل انا بنفس الطريقة دي في شغلي زي ما احنا شايفين لغاية ما بوصل للعدد اللي هو طبعا السطر رقم 15، وبيكون عندي عفوا يا بنات السطر رقم 15 انا مش هشتغله معاكم خلاص. يبقى احنا هنشتغل لغاية ما يكون معانا كام؟ 39 غرزة حشو. لو حابين تشتغلوا مفيش مشكلة، لكن احنا طبعا على اساس الاعداد اللي احنا عاملينها مقاس ايدي، انا عاملاها على اساس مقاس ايدي، انتوا بتفضلوا تشتغلوا بالتزايد لغايه ما نوصل نعدي الجزئيه دي. تمام. هكمل بقى لغايه ما اوصل للسطر رقم 14 وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وبالشكل دوت اشتغلت لغاية السطر رقم 15، وفعلا اشتغلت السطر اللي هو كان عندي المفروض ان هو بيكون بعد التزايد بيكون فيه 39 غرزة حشو، يعني اللي انا شطبت عليه لا اشتغلته علشان باكد عليكم بس ايه من غشنا فليس منا، لازم نكون عارفين العدد بالظبط. زي ما احنا شايفين سواء الجوانتي لليد اليسرى او اليمنى هو انت بتستخدمي الشكل واحد. لو انت بتعمليه لليد اليمنى خلاص هتكون بالشكل ده، لو هتستخدميه لليد اليسرى هيكون هنا. تمام يا بنات.
ابتدي بقى السطر اللي جاي. عايزة اوريكم بس المكان اللي كان عندي فيه تزايد اهو، الجزئية دي هي اللي كان عندنا فيها التزايد انكريز، اللي كان بيزيد عندنا ايه العدد. ابتدي اشتغل السطر اللي جاي. هبتدي بقى احدد، احنا كده اشتغلنا لغاية المكان ده، عاوزة ابتدي بقى احدد المكان ده خلاص لوحده، وببتدي اشتغل للجزئية دي. هشيل بقى ايه الماركر بتاعي وابتدي اشتغل 15 غرزة حشو كده. 1 وارجع الماركر تاني، 2 3 4 كده مظبوط 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. من فوق هاخد سلسلتين، 1 2، ولو حابين تخلوها 3 مفيش مشكلة، بس انا شايفة الاتنين كافيين. هعد من تحت 1 2 3 4 5 6 7 8، اسيبهم وابتدي ادخل في رقم 9 اشتغل اهو يا بنات. لو انت حاسة ان حجم الاصبع عندك هيكون اكتر من كده، بصي شد بس دي شوية، بنشوف لو هو هيكون ضيق عليا هزود سلسلة في المكان ده. بس زي ما احنا شايفين عادي هو دخل كويس جدا، وما ننساش ان الخيوط بتنط معانا مع الاستخدام. ممكن تزودي سلسلة كمان، مفيش اي مشكلة في المكان ده. بقى كده هشتغل، بعد ما اشتغلت سبت 8 واشتغلت في رقم 9 بكمل بقى لغاية النهاية، بيكون معايا 16 غرزة حشو كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. كده اصبح ان احنا حددنا خلاص المكان اللي هنبتدي نشتغل فيه من فوق عند الاصابع الاربعة اللي بيكونوا في منتصف اليد. السطر اللي جاي بشتغل بقى على الدوران ده كله كامل. طيب اللي عندنا العدد كام؟ هنبص نلاقي هنا 15 وهنا 2 حشو وهنا 16 حشو، العدد كله على بعضه 33 غرزة حشو. ببتدي اشتغل السطر دوت بنفس العدد، وكمان 18 و19 يعني سطرين كمان بعد السطر اللي احنا هنأسسه ده، يعني الإجمالي هيكون 3 سطور بشتغلهم بنفس العدد 33 غرزة حشو. ده كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. هنا هيقابلني السلسلتين اللي احنا اشتغلناهم، او العدد طبعا اللي انت شايفة ان هو هيكون مناسب لحجم الاصبع عندك. هشتغل بقى انا هاخد الحلقة الخلفية والمطب اللي وراها واشتغل كده 1، واللي وراهم كمان غرزة، يبقى 2. بشتغل هنا 2 وبكمل لغاية نهاية السطر ايه ب16 غرزة حشو. هرتفع كمان 2 سطر على نفس العدد بدون اي تغيير، ولا بزود حاجة ولا بنقص حاجة ولا بقفل ايه اي مكان. هكمل السطر ده وكمان سطرين بنفس العدد 33 غرزة حشو وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني. في المرحلة اللي جاية نبتدي نقسم أماكن الأصابع. بالنسبة طبعا لليد اليمنى أو اليسرى على فكرة الشغل واحد وما فيهوش أي اختلاف. حبيت إن أنا أقدم معاكم موديل سهل وبسيط ويكون إيه على المبتدئات ما فيهوش أي صعوبة. ببتدي الإصبع طبعا الأول هشتغل 4 حشو كده. 1 2 3 4. هبتدي ده عندي مكان الماركر، هبتدي أعد من عنده 1 2 3 ورقم 4 اهي.
باخد سلسلة وهدخل في رقم 4 اشتغل غرزة حشو. يبقى بشتغل 4 من الجهة دي و4 من الجهة دي، كده 2 3 4. هرجع السطر اللي جاي من السطر رقم 2 للسطر رقم 8 ب9 غرزة حشو، نفس العدد الموجود معي. ده 1، وارجع تاني الماركر. صحيح احنا بنعد بس عشان خاطر البنات المبتدئات ايه ما يتلخبطوش. 2 عندي هنا رقم 3 4، وفي السلسلة باخد منها حلقة تكون رقم 5، باخد الحلقة الخلفية الباك لوب، والغرزة اللي بعدها رقم 6 7 8 9. ناخد بالنا ان الغرزة الاولى اللي هي اول واحدة من الاربعة هنا بيكون حرف الفي اللي بشتغل فيه هنا على الهوا يا بنات جنب السلسلة على طول. بكمل بنفس الطريقة دي زي ما احنا شايفين، ده بيكون مكان الاصبع الصغير. انا لو من الجوانتي من هنا اهو، ولو انا عدلته الاتجاه ده هو بردك يا بنات. انا كده عندي رقم السطر رقم 2، فاضل لي كمان 6 سطور. هشتغل كمان 6 سطور بنفس العدد من رقم 2 لرقم 8 ب9 غرزة حشو، وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين كده بقى معايا 1 2 3 4 5 6 7 8. السطر اللي جاي بيكون فيه تناقص، باخد كل غرزتين مع بعض. ده 1 2 3 4. كده خلاص بكون قفلت الجزء ده. بسيب مسافة من الخيط تكون كافية ان انا اقدر اخيط بيها، واقص الخيط زي ما احنا شايفين بالشكل ده، وهسحب الخيط بتاعي كده، وهبتدي في ابرة التنظيف او اي ابرة عندك تكون فتحتها تسمح بدخول الخيط اللي بتشغلي بيه، بتبتدي تلضمي فيها الخيط. وداخل بقى الغرز عندي اهي، بدخل تحت حرف الفي كل غرزة، وبقفل الجزئية دي خالص اهي يا بنات بشكل بسيط جدا وبدون اي تعقيد. وبسحب بقى الخيط داخل الشغل وبعقده من الداخل. احنا لسه عندنا فتحة اهي انا ناسية. هسيب انا الخيوط، وفي النهاية طبعا انا بعقد الخيوط بقى ايه يا بنات وبلمها مع نفسي بإبرة التنظيف، بثبتها في الداخل وببتدي اشتغل. طيب نبتدي نجيب بقى الخيط بتاعنا تاني الشكل ده اهو، بقى من عقدة بداية. هنيجي عند الغرز الاربعة اللي بعدهم، هنبتدي نشتغل 4 غرز حشو. احنا دي اخر واحدة اشتغلنا فيها، اروح للي بعدها كده 1 كده اشتغلتها على الطاير على طول. 2 3 4. هاخد سلسلة ومن الجهة التانية بعد 1 2 3 4. بقى كده 1 2 3 4. نركز في الجزئية دي يا بنات. انا عندي دي اخر اول واحدة عفوا كانت في الجزء ده من الصابع ده، هدخل فيها هسحب الخيط وهخرج تمام، وهميل الشغل بالشكل ده بحيث انا فاكرين السلسلة اللي كانت عندي هنا في المنتصف، هسحب الشغل واخرج منها الخيط، وهروح تاني للغرزة اللي انا كنت اشتغلتها الاولى في الصابع ده، هدخل هسحب الخيط وهخرج زي ما احنا شايفين. معايا على الابرة 4 حلقات الاساسية والثلاث حلقات في الثلاث اماكن اللي احنا دخلناهم. الغرزة دي اللي هي كانت اول واحدة اخر واحدة اللي هي بصوا يا بنات اول واحدة من الاربعة اللي على اليسار،
والغرزة السلسلة اشتغلت فيها، وغرزة اللي كانت اول واحدة عندي هنا او اخر واحدة من الاربعة اللي هنا يا بنات. تمام، هلف الخيط واخرج منهم كلهم مع بعض، واروح بقى ابتدي اشتغل من اول غرزة عندي السطر، من السطر رقم 2 للسطر رقم 13 ب10 غرزة حشو. ابتدي كده اشتغل. عندي هنا 1، وارجع بقى الماركر بتاعي بشتغل زي ما احنا شايفين من 2 ل13 ب10 غرزة حشو زي ما احنا شايفين كده. 1 2 3 4 5 اللي هي السلسلة. هحاول ان احنا دايما ناخد منها الحلقة الخلفية علشان لما اجي اشتغل عليها من الاصبع اللي جاي دوت يكون عندي الحلقة الامامية موجودة هنا اعرف اشتغل عليها. كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ورقم 10 اللي هي ايه يا بنات اهي، فاكرينها اللي كانت عندي هنا اللي احنا سحبنا فيها الاربع حلقات مع بعض. يبقى كده رقم 10. يبقى كده ده السطر عندي رقم 2. يبقى نقول من السطر رقم 3 للسطر رقم 13 هنشتغل 10 غرزة حشو لغاية ما بوصل للنهاية وارجع لكم. وبعمل طبعا تناقص في اخر سطر وبقفله بإبرة التنظيف بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين هنا خلاص بعد ما وصلت للسطر رقم 13 ببتدي اعمل تناقص كل غرزتين مع بعض. عندي هنا 1 2 باخدهم مع بعض، الغرزتين اللي بعديهم يبقوا رقم 2 كده بدخل اسحب الخيط واخرج، والغرزة اللي بعدها ادخل اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات الف الخيط واخرج منهم 2 3 4 5. خلاص كده بسيب بردك مسافة من الخيط، وبإبرة التنظيف ببتدي انضف. والأصابع الباقية بيكونوا عندي هنا زي ما احنا شايفين بالشكل ده، بقسمهم على بردك هي 4، وبشتغل بالظبط زي الصباع ده مع اختلاف الارتفاع من فوق. انت طبعا بتزودي للصباع الاوسط سطرين، وبتشتغل الصباع الاخير بنفس العدد ده يا بنات، او ممكن تزودي في المنتصف هنا 3 سطور وهنا تخليهم سطر زيادة عن الصباع دوت. وارجع لكم تاني اكمل الاصبع اللي هو طبعا الاخير مع بعضين. رجعت لكم تاني وكده خلاص خلصت الاربع اصابع زي ما احنا شايفين. مش باقي عندنا غير صباع الابهام اللي هو اخر صباع عندنا. نبتدي نقفل عقدة بداية، وهنيجي عندنا من اول غرزة عندنا هنا نشتغل بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8. الغرزة الأخيرة اللي كنت بشتغلها في المكان اللي هو طبعا هنا بشغل فوقيها غرزة، ارجع اشتغل هنا بقى في الفراغ ده يا بنات زي ما احنا هنشوف دلوقتي. عفوا، عندي هنا غرزتين هدخل فوق كل غرزة منهم اشغل اسحب الخيط واخرج واخلي الحلقة، ادخل اسحب الخيط واخرج واخلي الحلقة كده 3 حلقات الف الخيط واخرج منهم هما ال3 مع بعض. والغرزة اللي كنا شغالين فيها هنا هشغل فيها مرة كمان. تمام، ارجع بقى السطر اللي جاي هبتدي كده. ده السطر رقم 2. المفروض ان بشتغل 10 سطور في الاصبع دوت من 2 ل10 بنفس العدد كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 ودي رقم 9 وهنا رقم 10
وهنا رقم 11، يعني 11 غرزة لغاية ما اوصل للسطر رقم 10 او 9 على حسب الارتفاع اللي انتوا حابينه للاصبع. وفي النهاية ببتدي اعمل تناقص بردك في السطر الاخير، كل غرزتين باخدهم مع بعض واخر 3 غرز باخدهم مع بعض. هكمل وارجع لكم نشوف شكل الجوانتي ايه في النهاية. رجعت لكم تاني، وبكده بنكون وصلنا لنهاية الفيديو النهاردة ونهاية فكرتنا النهاردة. زي ما احنا شايفين الجوانتي من الجانبين، اذا هتلبسيه على الجانب ده هيكون على اليمين هتكون من كده، وعلى اليسار هتكون نفس الطريقة ونفس الشكل زي ما احنا شايفين. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، اتمنى تكون سهلة وبسيطة وكمان تنول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. ومتنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس وصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.